السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدين قناة أم آلاء وبيان، اش اخباركم؟ كل شيء لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى الله يسقينا من عنده ان شاء الله ويرويها. وسبوله عطشانة رويها يا مولانا، وسبوله في الكسكاس رويها يا بن عباس. الله ينزل علينا رحمته ان شاء الله ولا يحرمنا من رحمته. اليوم عندي لكم واحد العشبه الانسان ما كيديهاش فيها بزاف، كنلقاوها غير في جنب ديال الطرقان وداكشي وما عارفينش بقيمتها. وغادي اليوم غادي نوريكم القيمة ديالها اشنا هي. نعاود نرجع لكم. هاد العشبه هي هادي، ها هي تيقولوا لها الحريقه الملسه. ها هي هادي، ماشي الحريقه اللي كيقولوها القريص ولا هادي الحريقه الملسه. هادي ملسه ملسه ما حرشاش. ها هادي ما حرشاش، شفتوها؟ هادي ما حرشاش، ماشي بحال هذيك الاخرى اللي مشنفه بزاف. هذيك الحرشه هادي كيقولوها القريص، كل واحد واش كيقول لها. المهم حنايا كنقولوا لها الحريقه الملسه، الاخرى كنقولوا لها قريص، وهذه الحريقه الملسه. هذه منافع ديالها كثيرة بزاف كاع، منافع ديالها خاصة بالبرد. هذه ديال البرد، كناخذوا هاد الوريقات ديالها كنغسلوها مزيان. هاد الوريقات كنغسلوهم مزيان ونستقطرهم ونخليهم على جنب. ومعاش كدار، انا نقول لكم معاش كدار. كدار مع الزعفران حر، الزعفران زغبه، هذا الزعفران الحر، ها هو الزعفران شعره، ها هو. كناخدو غير واحد شوية منه، ماشي هذا، غير واحد شوية هكا، وراها شوية كيدير هكا، غيرها بحال هكايا، ها غير هاد شوية بحال هكا. ونديرو مع هادي كنقردوها ولا ما نقردوهاش، اللي بغينا كنديروها في كاملة هي وهاد شوية ديال الزعفران الحر، وكنعمرو بابريق من الاحسن. ابريق كتعمري البريق ديال القهوة ديالك، فيه طرونس ولا جوج يطرو، كديري فيها الورق، وكديري معاه هاد شوية ديال الزعفران حر، وكتخليه يطبخ. ملي كيخليه يطبخ، الا كان فيك البرد كتشربي في الليل ماشي بالنهار، بالليل تشرب بالليل وينعس الانسان صافي وكيعرق، راه دقه بطلة للبرد. والمراة اللي كيكون ضاربها البرد حتى هي، اللي كيكون ضاربها البرد تتشدها حتى هي وتغسلها وتطبخها نيت مع هذا. وامتى تشربها؟ تكون مشات للحمام نقية، تكون نقية ما تكونش حائض. هذه المراة الا كان ضاربها البرد وما كتولدش ولا هذا غير البرد، هي غير ديال البرد ماشي ديال العقر، هذه غير ديال البرد. الا كان ضاربها البرد راه دير هاد الكمية هذه بحال هكايا في البريق ولا النص ديال الكمية، وتا تغسل. نهار اللي غتكون غسل مشات تغسل منه، كتجي وكتكون طبخاتها وخلاتها باش تطلق مزيان، ماشي طبختها كتبقى تبخبخ، لا غير كتطلع فيها الغليه وتطفي البريق ديال الايطرونس. وملي كتجي من الحمام كتدفي واحد الكاس ولا جوج علاش ما قدات، هي normalement كاس من الاحسن، كاس وتشربوا على الريق هو الاخر وتنعس. وتفكرني راه البرد دقه بطلة البرد هادي. وغادي ندير لكم واحد الفيديو معاه هاد الحريقه الملسه ان شاء الله، فيديو قادم ان شاء الله ندير لكم لاش كتليق فاش كنديروها. وكنتمنى ان الفيديو ديالي والنصيحة ديال اليوم تعجبكم وتستافدوا منها، واللي عجبته النصيحة يدير like ويضغط على الجرس ويتابونا معايا باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. والى اللقاء.